فيكم بفيديو جديد والمرة من فرنسا وتحديدا من مدينة نيس. نيس مدينة صغيرة وحلوة وجدا مناسبة لتقضي فيها ويك اند، وخصوصا بالشتاء لأنه الجو فيها على طول معتدل ودافئ. فيها البحر، الجبل والمدينة، الطبيعة، حداثة وتاريخ، وكل العناصر اللي بيحتاجها أي سائح ليقضي وقت ولا أحلى. خلونا نبلش بأحلى وأشهر شيء بالمدينة، واللي هو ممشى الإنجليز أو بروم دي زونغلي. هو شارع أو مثل ما نحن بنسميه كورنيش بيمتد على مسافة 7 كيلومتر. اطلالة هالكورنيش على البحر ومنظر المي الفيروزة والهواء المنعش والدافئ بيخليكم تمشوا 7 كيلومتر بدون ما تحسوا. هلا ليش اسمه ممشى الانجليز؟ لانه ببساطه الانجليز كانوا من زمان، او النبلاء الانجليز كانوا يجوا لهون لحتى يقضوا الشتاء هون، بما انه الجو هون على طول حلو. بوحدة من الشتويات القارصة والقاسية جدا بال1820 صار في أزمة متسولين بنيس، لأنه كل المتسولين بفرنسا اتجهوا على نيس لأنه الجو هناك كان معتدل. وكحل هالمشكلة اقترح الإنجليز إنيتو هدول المتسولين يشتغلوا ببناء هذا الممشى حتى يفيدوا ويستفيدوا. وفعلا هذا اللي صار، انبنى هذا الممشى بمساعدة الإنجليز، ومن وقتها صار اسمه ممشى الإنجليز. اعتداء إرهابي عام 2016 في جدة. للأسف هالمكان بيحمل ذكرى كتير بشعة صارت بال14/7/2016، لأنه هالمكان تعرض لهجوم إرهابي أثناء الاحتفال بعيد الباستيل. السائق بوهليل اللي قتل 86 شخص بعد ما فات بشاحنة على الاحتفال ودهس عدد كتير كبير من المحتفلين وأطلق النار على آخرين. السائق قتل بالرصاص بالآخر بعد ما تسبب ب86 قتيل و450 جريح. تم بناء تذكار في مكان الحادثة لتخليد أسماء الضحايا. مدينة كتير صغيرة بنراح على أي محل مشي، بس إذا حبيتوا فيكم تاخدوا المترو. كل اللي بتحتاجوه هو هاي التيكت اللي بتنشرى بكل سهولة من الماكينات اللي موجودين عند أي محطة مترو. بالإضافة إنه في خدمة أوبر، وبنفس التيكت فيكم تستخدموا باص النقل الداخلي اللي بيتميز بشكله الكيوت والصغير واللي بيشتغل بشكل كامل على الكهرباء. محطتنا التالية هي كاسل هيل، واللي هي منتزه براس الهضبة على شكل قلعة. تعتبر أشهر حديقة عامة بنيس، واحدة من الأماكن اللي لازم تشوفها بس تكون بالمدينة، لأنه من فوق بتشوف أحلى أطلالة على نيس، والمكان رائع للصور التذكارية. إذا حبيتوا تطلعوا لفوق فالبسوا شيء مريح، لأنه في شيء 1,000,000 درجة بدكم تطلعوها. هالشلال هو أحلى شيء بالمنطقة، بس كان مخبى خباي، بدكم تدوروا عليه لتلاقوه. في طريق كتير ضيق بيروح عليه، بس ما كل الناس بتعرفه، لهيك ما بتلاقوا عليه زحمة.
تاني يوم بنيس ودرجة الحرارة 22 والجو ولا أحلى من هيك، مع أنه نحن بآخر شهر نوفمبر بس ولا أحلى من هيك جو. هلأ صرنا نعرف ليش الإنجليز كانوا يجوا يشتوا هون. مو بس الإنجليز، لأنه الروس كمان اتبعوا هالموضة. محطتنا التالية هي قطعة من روسيا بس بنص نيس، اللي تعتبر أكبر كاتدرائية أرثوذكسية شرقية بأوروبا الغربية. وبمنتصف القرن التاسع عشر صار في جالية روسية كتير كبيرة في فرنسا، وواحد من نبلاء الروس اللي كان يتردد على نيس هو القيصر الروسي نيكولاس الثاني. قرر يبني هالكنيسة على حسابه لمساعدة الجالية الروسية بنيس، وتم افتتاحها ب 1912. القيصر تم إعدامه مع كامل عائلته بطريقة وحشية بعد الثورة الروسية اللي طاحت بحكم عائلة رومانوف. مسلسل The Crown مثل هالحادثة بطريقة دموية، وأكيد اللي شاف المسلسل بيتذكر هالمشهد كتير منيح. وبعدها صار في نزاع قانوني بين روسيا وفرنسا امتد من عام 1931 للعام 2011 على ملكية هالكنيسة، لحتى أعلنت محكمة النقد إنه ملكية هالكنيسة تابعة للدولة الروسية، بس مع هيك تم الاعتراف فيها كنصب تذكاري وطني لفرنسا. من الأشياء اللي لازم تعملوها بأي مكان بتزوروه هو إنه تشوفوا المدينة القديمة لتتعرفوا شوي على هوية المكان وتاريخه، والمدينة القديمة بنيس هي أكبر مثال على ذلك. مكان حلو بالنهار وبالليل، بس ما لازم تفوتوا زيارة البازار اللي بيصير كل يوم من 6 الصبح ل5:30 المساء بمنطقة كورسيليا. المكان بيبعد دقيقة واحدة عن الشاطئ، وبيشتهر ببيع الورد والفواكه بشكل خاص. بس يوم التنين مخصص للأنتيكا والأشياء المستعملة. بهالسوق بتلاقوا الجمال والألوان وتتعرفوا على هوية وتاريخ نيس أكتر. وإذا حابين تاكلوا السوكا واللي هي الأكل التقليدية بنيس، فهالسوق في أقدم وأشهر محل ببيع السوكا، واللي هي عربية شاتيغيزا، واللي موجودة هناك من 1920. صارت بحد ذاتها معلم سياحي بيزوروا المشاهير والسياسيين اللي بيجوا زيارة على نيس. سوكا، واللي هي عبارة عن فطائر رقيقة غير مخمرة مصنوعة من طحين الحمص. يعني حبة الحمص اللي احنا بنعرفها تتيبس تنطحن وبيخلطوها مع مي زيت زيتون وملح وبس. أما بالنسبة للمطاعم، فمطعم لو غالي من أجمل الأماكن بنيس. مطعم بيتميز بالموقع الرائع على الشاطئ مباشرة بإطلالة خيالية، والأكل عنده كمان كتير طيب، والخدمة ممتازة والأسعار مقبولة. طبعا أحلى شيء بالمطعم هي الكمية، هي كمية الطبق، يعني خرج تسبحوا فيها إذا بتقول. من الشغلات اللي لاحظتها بنيس إنه بكل مكان لحد الآن رحت عليه على كل مطعم الكمية الموجودة بالصحن كتير كبيرة. من المطاعم اللي مشهورة بنيس هو لو بلونجوار، اللي بيفتح فقط بالصيف، ولازم تحرزوا عنده حتى تروحوا إما عن طريق الإيميل أو الإنستغرام. الافتتاح بيتغير من فترة لفترة، لهيك دائما قبل ما تروحوا اسألوا. في أكلة هون بالشوارع منتشرة اسمها تاكوز، بتلاقوها بكل محل. كشكل ما بتشبه التاكوز اللي الناس بتعرفها، بس كتير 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 طيبة وكتير اقتصادية كمان.
وبالحديث عن الأكل طبعا بما أنكم في فرنسا فما تنسوا تجربوا الماكارون والكرواسون الفرنسي. من الأماكن اللي ما كتير حبيتها بنيس هو متحف الفن الحديث والمعاصر. المتحف مكان كتير كبير ومسكر من كل الاتجاهات، لهيك كانت الفوتة عليه شوي مزعجة، وبرأيي الشخصي المتحف كان ممل شوي. بس الحلو بالمتحف هو فكرة الطابق الأخير اللي عاملينه كمان جزء من المتحف، ومنه فيكن تشوفوا إطلالة رائعة على نيس من فوق. من الشغلات اللي فيكن تعملوها بس تجوا على نيس هو انه تروحوا تزوروا موناكو. موناكو هي دولة بحد ذاتها مستقلة او امارة بالاحرى، كتير قريبة على نيس، هي بحجم ضيعة او يمكن اصغر شوي. ليش الناس دائما بس تروح على نيس بتزور موناكو؟ لانه ببساطة الطريقة الوحيدة تقريبا لتروح على موناكو هي من نيس، بتقريبا ربع ساعة بالقطار، هيك بتكونوا شفتوا الدولتين بنفس اليوم. خليني اقرا لكم شوية شغلات تميز فيها موناكو. موناكو معروفة بالمصاري اللي فيها، واحد من كل 3 اشخاص بموناكو مليونير. كل الدولة فيها 38,000 نسمة بمساحة 1.98 كيلومتر مربع، لهيك تعتبر الأكثر كثافة سكانية بالعالم. الناتج الإجمالي لدخل الفرد فيها يعتبر الأعلى بالعالم، بمعدل بطالة أقل بالعالم. سباق الفورمولا 1 بنعمل فيها وهي مشهورة فيه بشكل كتير كبير. موناكو بحد ذاتها دولة والحكم فيها ملكي شبه دستوري، وبما أنها إمارة فبيحكمها طبعا أمير اسمه ألبرت الثاني. بتحيطها فرنسا من كل الاتجاهات، بس بعيدة عن إيطاليا حوالي 16 كيلومتر فقط. بنراح عليها بسهولة عن طريق محطة القطارات غار دو نيسفيل، والتيكتات بتنشرى من داخل المحطة من آلات بيع التيكتات بسهولة. أول ما توصلوا على موناكو رح تلاحظوا بكل مكان لافتات بتدلكن على طريق كازينو مونتي كارلو، المعلم السياحي الأشهر على الإطلاق، وكتير زوار بيجوا بس منشان يشوفوا هالكازينو المشهور لأنه تصور فيه كذا جزء من جيمس بوند. Très heureux de vous voir. Bonsoir, Pierre. Ça va bien? Bien, très bien. Et vous? دخول على قاعة الاستقبال مجاني ومسموح للجميع، أما لتدخلوا على الكازينو لجوا فأنتوا بحاجة هوية شخصية بتثبت إنكم مو من سكان موناكو، لأنه سكان موناكو ممنوعين من الدخول ومن القمار، لأنه ببساطة الدولة عايشة على مصاريهم اللي بالبنك، فلتحميهم وتحمي حالها من الإفلاس منعتهم إنه يفوتوا ويقامروا. الانترنت هنيك كتير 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 غالي. بشكل عام لما بسافر بأوروبا ما بضطر ادفع رسوم إضافية على النت اللي بستخدمه، بس بموناكو بتدفع رسوم إضافية وهالرسوم كتير غالي. يعني بيوم واحد رحت أنا الرسوم اللي اجت على البطاقة تبعيتي كانت 50 يورو، اللي هي غير اللي أنا بدفعه كل شهر. بس مجرد أنا كنت عم افتح وشوف المابس مو أكتر من هيك، ما طلعت فيديوهات ولا فتحت يوتيوب مثلا أو ولا حتى سمعت أغاني. فانتبهوا من هاي الشغلة، حاولوا هنيك ما تستخدموا انترنت كتير وتفتحوا واي فاي وين ما لقيتوا. كل زاوية بهاي المدينة بتفرجيكم انه هالمكان للأغنياء فقط. كل الشيء بتطلعوا عليه غالي، وكل السيارات فخم، كل البيوت فخمة. مع انه ما كتير حبيتها، بس الواحد لازم يعترف انها كتير مميزة. لا ما بنصح بالإقامة هون، بكفي تجوا يوم واحد تشوفوها وتتعرفوا عليها، لأنها عن جد مميزة وتستحق انه الواحد يشوفها على الأقل مرة بحياته. وهيك بنكون خلصنا الفيديو تبع اليوم. اتمنى يكون عجبكم، اتمنى تستفادوا منه اذا رحتوا على نيس وعلى موناكو. اذا حابين تشوفوا تفاصيل اكثر فيكم تتابعوني على الانستغرام وتروحوا على هايلايت نيس، فيكم من هناك تشوفوا الاماكن اللي كنت فيها بالترتيب
والمواقع تبعيتها. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تضغطوا سبسكرايب ولايك وتدعمونا القناة شوي. بشوفكم بفيديو جديد وباي باي.